السلام عليكم. الآن إن شاء الله سوف نقدم الجزء الثاني من الدرس ديال الجداء السلمي. غادي نحاولوا نشوفوا بعض الخاصيات المهمة في هذا الدرس اللي غادي نخدموا بها المبرمج ديالنا. إذا كانت عندي في هذه الحالة نبداو بالخاصية الأولى. إذا كانت عندي جوج ديال لي فيكتور أو عمودية على في، خذوا السكالير ديالهم أو خذوا السكالير بار في تساوي حسب التعريف هو لا نورم دو أو و لا نورم de V cosinus الزاوية entre E et V. V تساوي la norme de E و la norme de V cosinus الزاوية entre E et V. نشوفوا بأنهم متعامدين، إذا الزاوية ديالهم هي 90 درجة اللي هي بي سور 2. شحال تساوي كوسينوس بي سور 2؟ غادي نشوفوا الدائرة المثلثية، هذه هي بي سور 2. الإسقاط دائما على الكوسينوس ندير الإسقاط على المحور ديال الأفاصيل، غادي نسقط غيجيني في اللاكس. إذا الكوسينوس ديال بي سور 2 هو 0، إذا تتساوي هذه كلشي 0 تعطيني 0. وبالتالي إذا كان عندي جوج ديال لي فيكتور سي فيكتور أو et V sont par point de télère، alors خذوا السكالير ديالهم أو دو سكالير بار في تساوي 0. هذه خاصية دائما تنخدمو بها. دابا واش إلا كان عندنا العكس السؤال مطروح، واش إلا كان عندنا العكس في هذه الحالة عندنا سي دي سكالير دو أو بار في تساوي 0، واش غادي نلقاو بأن أو دائما عمودية على في؟ نتابعو نشوفو الجواب ديال هذا السؤال. دابا إلا بدينا بالبرودوي سكالير ديال جوج ديال لي فيكتور تساوي 0، شنو غيعطينا؟ شنو هو البرودوي سكالير؟ la norme de E ou la norme de V ou cosinus الزاوية فيكتور EV غيعطينا 0. كان هذا تساوي 0، هذا هو هذا يعني غادي يعطينا 0. هذا فيكتور نون نول غير منعدم، يعني المنظم ديالها غيخرج 0، المنظم ديال الثانية غيخرج 0. إذا باش يساوي لنا هادشي كامل 0 خصو كوسينوس ديال أو في غيساوي لنا 0. ماشي كوسينوس ديال شي زاوية تيساوي 0 إلا إلا كانت أو في الزاوية اللي بيناتهم هي 90 درجة، دونك أو عمودية على في. وبالتالي إلا كانت عندي أو بيربونديكولير أ في برودوي سكالير تيساوي 0، ولا العكس إلا كان برودوي سكالير تيساوي 0، ألوغ راه أو عمودية على في. هذه خاصية تنعرفو عليها بهذا التعبير أو سكالير في تساوي 0 سي سولو مون سي أو عمودية على في. هكذا تنقصدو سي سولو مون سي تعني هي يكافئ. المكافأة هي ما عندي هذه غادي نلقى هذه، وما عندي هذه غادي نلقى هذه. هذه الخاصية الأولى ديال البرودوي سكالير. ثانيا الحالة إلا كانت عندي أو سكالير في إلا كانت تساوي هي في سكالير أو. بوركوا؟ واخا نقلبو غادي تبقى النتيجة صحيحة، لحقاش إلا جينا نشوفو شنو هو أو سكالير في مباشرة هو لا نورم دو أو. نكتبوها لا نورم دو أو لا نورم دو في كوسينوس لونغل أو في. إلا قلبناهم في سكالير أو تتساوي لنا هي لا نورم دو في و لا نورم دو أو كوسينوس لونغل ندخل في أو. نشوفو بأن لا نورم دو أو فوا لا نورم دو في هي لا نورم دو في فوا لا نورم دو أو. أنا واش الكوسينوس ديال أو في واش يساوي الكوسينوس ديال في أو؟ أنا إلا كانت عندي هذه هي أو وهذه هي في، الكوسينوس ديال لونغل شكون هي لونغل أو في هي هذه، لونغل ديال في أو الاتجاه المعاكس هي هذه. وبالتالي تنشوفو الزاوية إلا كانت هذه 30 درجة غادي تكون هذه ناقص 30، كانت هذه 40 غادي تكون ناقص 40. هذه هذا لونغل بوزيتيف وهذا لونغل نيجاتيف في الميم أونغل. وبالتالي كوسينوس ديال أو في يساوي كوسينوس ديال في أو، لأن حسب التعريف ديال الحساب المثلثي كوسينوس إكس تساوي كوسينوس ناقص إكس هو التعريف. وبالتالي كلهم متساويين، هذا تساوي هذا، إذا
برودوي سكالير دو او باغ في تساوي برودوي سكالير دو في باغ او. هذه الخاصية الثانية. هنا تنقولو بأن البرودوي سكالير اي سيميتريك تماثلي. إذا نشوفو خاصية واحدة جديدة. دابا إلا كانت عندي دو فيكتور عندي او اي في دو فيكتور نون نول بطبيعة الحال منعدمتين، و ك ينتمي إلى ال. هنا شنو تعطينا هذه؟ إلا كانت عندي واحد الفيكتور ك او في، هاد ك ممكن يولي هكذا او ك في، كيف ما يمكن لي نخرجو على برا وبقى لي او دو سكالير ديال في. يعني سواء كان حدا الفيكتور الأولى ولا حتى الفيكتور الثانية ولا غادي نخرجو على برا، هاد الخاصية دائما تبقى صحيحة. ثم الخاصية الثانية، إلا كانوا عندي 3 فيكتور او زائد في بين قوسين دبليو، كيفاش غادي نتعامل مع هاد لي فيكتور؟ مباشرة او تساوي هي او برودوي سكالير دو او باغ دبليو زائد برودوي سكالير دو في باغ دبليو، ندير بحيث نقوم بالنشر عادي. إذا غادي نشوفو دي أمثلة حول هاد الخاصيات، دي زيكزامبل، بحال مثلا إلا كان عطيني في المعطيات لو برودوي سكالير دو او باغ في تيساوي مثلا 3، لا نورم دو او تيساوي 2، و لا نورم دو في تيساوي 1. هادو هما المعطيات اللي عندنا. طلب مني نحسبو برودوي سكالير ديال او موان 3 في. كيفاش غادي ندير نحسب ليه هاد الجزء السلمي ديال واحد الفيكتور، الفيكتور الثانية هي موان 3 في. مباشرة غادي نطبق هاد الخاصية ك إذا كانت هنايا ممكن تخرج على برا، هي تولي تعطيني ناقص 3، نخلص من ناقص 3 تجي هنا برودوي سكالير دو او باغ في تساوي هي 3 برودوي سكالير دو او باغ في، هي في المعطيات تساوي 3، دونك 3 فوا 3 تيكالا 9. غادي نجاوب مع السؤال. هذا مثال الأولي. شوفوا مثال واحد آخر. deuxième exemple، نحسب البرودوي سكالير ديال 4 او و 5 في. هذا تساوي هنا هذا العدد يخرج والعدد الثاني يخرج، غادي تعطيني مباشرة هي 4 و 5 نقسم برودوي سكالير دو او باغ في égal à 20. Le produit scalaire de E par V3 égal à 60. Oui, très bien. ثم الحالة الثانية، إلا عطاني حسب produit scalaire de E plus V E produit scalaire de E، تبقى هادي 3 ديال لي فيكتور E في W، W في هاد الحالة هي E. إذا غادي نقوم بالنشر عادي اللي هي E scalaire E plus V E فيكتور. غادي نعرفو شكون هي البرودوي سكالير دو او باغ او. عندي او برودوي سكالير نفسها شحال غادي تعطيني هنايا. إلا جينا ناخدو التعريف ديال دو فيكتور كولينيير، يعني او مع او هي نفسها، يعني غادي تعطيني هي لا نورم دو او و لا نورم دو او دو فيكتور كولينيير تساوي لا نورم دو او au carré plus ديال المرات لا نورم دو او كاري. وشكون هي البرودوي سكالير دو او باغ او؟ هي او او كاري. وبالتالي هذه دائما خاصية مهمة دائما غادي نبقى نحتاجها. البرودوي سكالير دو او الفيكتور او او كاري تساوي لا نورم ديالها او كاري. بصفة عامة مثلا إذا كانت عندي فيكتور ا بي او كاري غادي تعطيني هي لا نورم دو ا بي او كاري. هذه مهمة غادي نحتاجوها في التمارين، نحتاجوها في الفيزياء إلى غير ذلك. إذا هذه شكون هي لا نورم دو او كاري. نكملو الحساب ديالنا. هي برودوي سكالير دو او باغ او هي لا نورم دو او كاري زائد البرودوي سكالير دو في باغ او. وأنا عندي في المعطيات البرودوي سكالير دو في دو او باغ في. إذا واخا نقلبهم، يلاه كتبنا هذه الخاصية باغ في
تساوي لا نورم دو او كاري. لا نورم دو او كاري هي جوج او كاري زائد لا نورم دو او بار في إيكال 3 إيكال 4 بلس 3 إيكال 7. هادو خاصيات دائما تحتاجهم إلا بغينا نبين. من خلال هذه الخاصيات اللي درنا دابا غادي نخرجوا بواحد النتائج اللي هي المتطابقات العامة باستعمال لي فيكتور. شوفوا المتطابقات العامة كي دايرين باستعمال لي فيكتور وفين نحتاجهم أيضا باش نحسبوا عمليات التاء السلمي. إذا كونسيكونس نتائج دابا إلا طبقنا هذه الفكرة هذه دائما نبقاو تبع معنا حيت غادي نحتاجها. Le produit scalaire E au carré تساوي لا نورم au carré du vecteur E fois E produit scalaire de E par E. إذا جينا ناخدو E plus V au carré. بما أن كانت عندي فيكتور au carré تعطيني لا نورم ديالها au carré E plus V هي فيكتور. أن دائما مجموع متجهتين هي متجهة ندير لها au carré غادي تعطيني لا نورم ديالها au carré E plus V au carré. هذه E plus V au carré كيفاش غادي نحسبها؟ غنشرها بشكل متطابقة عامة بشكل عادي. هي العدد الأول الاستثناء هو لا نورم دو E au carré زائد 2 produit scalaire de E par V زائد لا نورم دو V au carré. هذه العلاقة الأولى تنخدمو بها المتطابقات العامة. يعني إذا كانت عندي E زائد V au carré تنشر. ثم المتطابقة العامة الثانية E moins V au carré. دائما فيكتور au carré ستعطينا النورم ديالها au carré. E moins V فيكتور au carré يعني غادي تعطينا النورم ديالها au carré au moins V carré تتساوي مباشرة هي لا نورم دو au carré ناقص 2 produit scalaire de E par V زائد لا نورم دو V au carré. المتطابقة العامة الثانية. هذه المتطابقة العامة الثالثة هي لا نورم دو E moins la norme de V facteur de norme de vecteur E plus vecteur V. هذا تساوي مباشرة يا إما غادي نخدم مع متطابقة عامة ولا نشارك. هذه هي لا نورم دو E ولا نورم دو E. هي لا نورم produit scalaire de E au carré. هي لا نورم دو E carré vecteur E produit scalaire V E scalaire V زائد ناقص V scalaire E ناقص V au carré اللي هي لا نورم دو V au carré تتساوي. بما أن بينا الخاصية الأولى produit scalaire de E par V و produit scalaire de V par E هنايا عندنا موان. هذه غيمشي لنا غادي تبقى لي هي لا نورم دو E au carré moins لا نورم دو V au carré. هذه هي المتطابقة العامة الثالثة. إذا ثلاثة ديال الخاصيات غادي نزيدو واحد 4. يعني كيفاش غادي نبقاو نحسبو البداء السلمي بطريقة جديدة. نظرا لكم هذا لا نورم او كاري هذا لا نورم او كاري هذا لا نورم او كاري هنا تيبقى لي البرودوي سكالير دو او بار في. إذا بغيت البرودوي سكالير دو او بار في غادي نخرج من هنايا غادي يعطيني جوج برودوي سكالير دو او بار في تيساوي هو لا نورم دو او زائد لا نورم دو في او كاري. غادي نحولها للطرف الآخر مع هذه موان la norme de E au carré moins la norme de V au carré. إلا بغينا البرودوي سكالير غادي نقسمو على جوج كلشي وغادي نحصلو على التعبير الجديد ديال البرودوي سكالير اللي ممكن نخدموه نتائجنا. دونك برودوي سكالير دو E par V تيساوي هو ان دومي لا نورم ان دومي هادشي كامل على جوج لا نورم دو E بلس لا نورم دو V au carré ناقص لا نورم دو E au carré moins la norme de V au carré. إذا البرودوي سكالير دائما ديال دو فيكتور تساوي واحد على جوج لا نورم ديال لا سوم ديالو au carré moins لا نورم الأولى moins لا نورم الثانية. هذا ممكن نخدموها إلا احتاجناها في تمرين ديال علاقة جديدة. هنا نحاولو نديرو شي ديزيكزومبل باش نفهمو هاد الخاصيات. غادي نحاولو نديرو شي اكزومبل واحد فقط
باش ندوزو لمبرهنة جديدة. إذا كان عندي عطيني في المعطيات لا نورم دو أو تساوي 1، لا نورم دو في تساوي مثلا 4، et le produit scalaire de E par V يساوي 3. هاد الحالة يعني نحسب لنا la norme de E plus 3V au carré غيساوي. إذا شحال غيساوي هذا؟ غادي نحاولو نشرو المتطابقة ما هي هذه في هذه الحالة مباشرة. لا نورم تساوي العدد الأول في 2 ولا نورم أو كاري بلس 2 في العدد الأول في العدد الثاني هي 2 هو لا نورم دو أو و 3 نورم و 3 الفيكتور في بلس لا نورم دو في أو كاري تساوي هي لا نورم أو كاري. هنا لاحظنا 3 غادي تدخل على برا بلس 6 خذ سكالير دو أو par V plus la norme de V au carré. La norme de E au carré est égale à 1 plus un produit scalaire 3 plus la norme de V 4 aussi اللي هي 16 تعطيني هي 1 زائد 18 زائد 16 تساوي 17 زائد 18 تعطيني هي 35. دونك هادشي هذا مثال حول البروبريتي. غادي نشوفو هادشي كامل بعد ما درسنا هادشي فين غادي ينفعنا. هنا عندنا النتيجة اللي نسميهم بالتطبيقات ديال الفداء السلمي. من بعد ما عرفنا هاد الخاصيات طلعنا عليهم فين غادي ينفعونا باش نحسبو شكون هي الفائدة من هادشي. إذا عندنا مجموعة من الخاصيات اللي غادي نطبقو مبرهنات. من بين المبرهنات كاين المبرهنة ديال الكاشي ومبرهنة المتوسط والعلاقات المثالية في المثلث القائم الزاوية اللي شفناها في المستوى الإعدادي. هنا غادي نحاولو نديرو فقط المبرهنة الأولى في الفيديو اللي هي مبرهنات الكاشي. غنزيد ندير هاد المبرهنة ديال الكاشي. شنو تتقول؟ تقول لك إذا كان عندي واحد المثلث ما بغا يكون A B مثلا A B C مثلث، المفروض إلا كان عندي جوج ديال الأضلاع معروفين في هذا المثلث وزاوية راه يمكن لي نلقى الضلع الثالث. شي تتقول لي مبرهنة الكاشي؟ مثلا تنعرف A B تنعرف A C وتنعرف الزاوية اللي كاينة ما بين A B و A C اللي هي الزاوية A إلى الزاوية سي أب بي. مثلا هادو هما المعطيات اللي عندي، والمطلوب قالك مثلا حسب لي شحال هو الطول ديال بي سي ولا سي بي بحال. إذا إلا عندي هاد المعطيات دي بي سي ار، إلا عندي هاد المعطيات هي هاد الزاوية هي بي أ سي، كيفاش غادي ندير نحسب بي سي اللي هو الضلع الثالث؟ نخدمو البرودوي سكالير في هذه الحالة. دابا إلا بغينا بي سي أو كاري شحال غيعطينا؟ دائما هذه أو كاري غتعطينا هي بي سي فيكتور أو كاري، و بي سي فيكتور أو كاري غادي نحاول ندخلو على قد شرط أ باش نحصلو على أ بي وعلى أ سي. إذن هي أ زائد أ سي مع أن هذه كاملة هي هذه أو كاري سميت هادشي كله أو كاري. غادي نحاول نشرح هاد المتطابقة العامة اللي يلاه درناها دابا باش نعرفو الأهمية ديالها. بي أ أو كاري بلس دو بي أ سكالير أ سي بلس أ سي أو كاري. بي أ أو كاري هي بي أ ولا أ بي بحال أو كاري. هنايا عندي أ بي أ غادي نقلبهم ندير موان أ بي موان دو أ بي دو سكالير أ سي زائد أ سي أو كاري. إلا شفتو هنايا بأن أ بي سكالير أ سي
هو البرودوي سكالير تساوي لا نورم المتجهة أ بي لا نورم أ سي كوسينوس الزاوية أونتر أ بي و أ سي تساوي هي أ بي أو كاري ناقص جوج نحسب البرودوي سكالير هي أ بي في أ سي كوسينوس الزاوية أ بي أ سي اللي هي الزاوية سميناها الزاوية أ اللي عندنا معطيات زائد أ سي أس 2 دونك بي سي أس 2 تساوي أ بي أس 2 زائد أ سي أس 2 ناقص جوج أ بي أ سي كوسينوس لونغل أ دونك بي سي عندنا إلا بغيت بي سي غادي ندير الجبر لهاد العدد كامل إذا كي غادي نبدا نحصل على الضلع الثالث هو الضلع أس 2 زائد الضلع أس 2 ناقص جوج في الضلع في كوسينوس الزاوية. إذا خدمت هاد المعطيات الضلع الأول والضلع الثاني والزاوية اللي كاينة بيناتهم وغادي نلقى الضلع الثالث. هادي ممكن إلا كان عندي الحالة الأخرى وطلب لي مثلا ماشي بي سي أ بي شكون هو أ بي بنفس الطريقة غادي نلقى بأن أ بي أس 2 عطيني هو الأضلاع اللي مكاينينش الآخرين اللي كنبغي نحسب هذا الضلع هو اللي تيكون معروف مع الزاوية سي تيساوي هو بي سي أس 2 زائد أ سي أس 2 ناقص جوج بي سي أ سي كوسينوس الزاوية اللي عندنا اللي بيناتهم اللي هي سي. ولا بغيت نحسب أ سي بنفس الطريقة أس 2 ها أ سي مع الأضلاع اللي غيكون عندي مع الزاوية اللي بيناتهم جوج اللي هي بي هي أ بي زائد بي سي أ بي أس 2 ناقص جوج أ بي بي سي كوسينوس زاوية بي. هاي الضلع ما تنعرفوش يمكن نعرفو من بعد ما عرفنا المبرهنة ديال كاشي ستعطيني الضلع الثالث في المثلث. كيف ما بغيت نولي المثلث غادي نحاول ندير واحد ليكزومبل. إلا كان عندي مثلا أ سي يساوي 8 أ بي يساوي 5 وعندي الزاوية بي أ سي تساوي 2 بي سور 3. المطلوب مني هو نلقى بي سي. ألوغ بي سي أس 2 يساوي هو أ بي أس 2 اللي هي 25 زائد أ سي أس 2 اللي هي 64 ناقص جوج هو 5 ضربة في أ سي 8 كوسينوس 2 بي سور 3. كوسينوس 2 بي سور 3 شحال تيساوي؟ نحفظو إذا شفتو بأن غادي تيكون في المنحى السالب غادي تكون بي هكذا يعني نيجاتيف هي كوسينوس 3 بي موان بي نزيد بي ناقص بي غادي تعطيني بي ناقص بي على 3 غادي تعطيني كوسينوس بي ناقص إكس هي ناقص كوسينوس إكس غادي تعطيني هي ناقص كوسينوس بي سور 3 اللي تساوي ناقص 1 على جوج. وبالتالي بي سي تاع أس 2 تساوي 25 زائد 64 ناقص جوج 5 ناقص 1 على جوج ناقص 1 على جوج بعد ناقص تولي زائد جوج 5 8 هي 80 على جوج هي 40 غتساوي لي ونحسب 104 زائد 25 هي 129 اللي هي بي سي أس 2. دونك طول الضلع بي سي هو راسين دو 128. دونك هذه مختلف الحالات. باقي عندنا مبرهنات أخرين فيديو آخر إن شاء الله.